السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتورة إيناس عمران، أخصائية علاج طبيعي. كنت حابة أتكلم معاكم عن الطرق اللي بنستخدمها في العلاج الطبيعي وإيه فايدة كل واحدة منهم وتناسب مين. خلونا في أول فيديو هكلمكم عن الكايروبراكتيك أو الادجستمنت أو المانيبيوليشن أو الطقطقة بتاعة الفقرات. طيب خلونا الأول ببساطة جدا نقول إن المخ بيتحكم في الجسم والمفاصل والعضلات كل حاجة عن طريق الحبل الشوكي اللي ماشي اللي ماشي جوه العمود الفقري، واللي بيخرج من ما بين الفقرات الأعصاب اللي بتغذي كل عضلة أو كل عظم أو كل حتة في الجسم قد كده بتتغذى من العمود الفقري. يعني كده طريقة التحكم الوحيدة من المخ للجسم هي عن طريق الأعصاب اللي بتمشي جوه العمود الفقري. تمام. طيب انا لو عندي اي اعوجاج عمود فقري او حصل اي روتيشن ولو بسيط، يعني لفت الفقرات سنه او حصل فقره متزحزحه عن مكانها، الحاجات على اختلاف المسميات، بس حصل اي حاجه مش مظبوطه في الالاينمنت بتاع العمود الفقري، كده الجسم المخ مش هيقدر يتحكم في الجسم بنسبه 100%. ده اللي بيسبب لي بيسبب لي الام عضلات، يسبب لي مشاكل المفاصل. يعني ده كده هو اول بوابه للالم، لان انا الحته اللي خارج منها العصب اللي بيغذي المكان اللي انا محتاجه منه فانكشن او وظيفه معينه، كده انا مش قادره اتحكم فيها بنسبه 100%، وده هو اكبر سبب للالم. طيب ايه بقى لازمه الطقطقه او الكايروبراكتيك او الادجستمنت ده؟ ليه بنعمل مانيبيوليشن ده؟ علشان انا بحاول ارجع الفقرات للشكل النورمال بتاعها. ده هيخلي المخ يقدر يتحكم بنسبة أعلى، أو هيكون أفضل شكل للتحكم لما الفقرة ترجع تظبط في مكانها. وهو علشان كده احنا بنعمل الكايروبراكتيك. استنونا ان شاء الله في فيديوهات تانية، يا رب اكون فدتكم. فيديوهات تانية ان شاء الله اقول لكم كل طريقة بنستخدمها ليه في طريقة العلاج. شكرا لكم.